السلام عليكم اخوتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير اخوتي. المهم جيناكم في فيديو جديد عاوتاني، وهذا الفيديو هذا مختلف على الفيديوهات اخرين اخوتي. وتحياتي لكم من طنجة القويرة، وكنبغيكم بزاف بزاف اخوتي، وكنتمنى اخوتي يعجبكم هذا الفيديو اللي غادي ندير لكم اخوتي. وهادشي اللي كاين. وهذا الفيديو هذا غادي نديرو ديال التحدي ديال اللغات. انا وصديقتي اسبانيا غادي نهضر هي باللغه الاسبانيه، وانا غادي نهضر باللغه العربيه، وغادي نشوف شكون اللي غادي يربح، واش انا ولا هي. حيت هذا التحدي هذا غادي يكون يعني التحدي ديال اللغات، وغادي نشوف شكون اللي غادي يقدر يجيب هاد اللغات هادي، وشكون اللي غيربح في الاخر. وكنتمنى اخوتي يعجبكم الفيديو، وكنتمنى اخوتي تدعموني في القناه، حيت انا جديد في هذه القناه. وبفضلكم اخوتي القناه ان شاء الله غادي تزيد القدام. ومازال اخوتي نصوركم الدنيا هنا في اسبانيا، مازال نمشي مدن كبارين، وهي الوقت ما كاينش يا اخوتي، وهادشي اللي كاين. وهاد دابا كاين هاد المرض هذا، يعني ما تقدرش تصور مع اسبانيول ودير لهم فيديوهات، دير لهم مقالب اسبانيول، حيت دابا كاين كورونا فيروس، وبنادم خصك تعطيه واحد المسافه ديال الامن. وهادشي اللي كاين، حيت ما كنقدروش نديرو شي فيديوهات. وان شاء الله خوتي ملي غادي يمشي هذا الوباء هذا خوتي، وغادي نقوموا نصوروا شي حاجه واعره، شي حاجه لهبال اخوتي، وغادي ندير لكم شي مقالب واعرين ان شاء الله. وان شاء الله خوتي دابا انا كنفهم نهضر بشويه بالاسبانيه، نقدر نصور مع الكوان نهضر معاهم باش يفهموا شنو كاين. يعني كاين الانسان، كاين بنادم اللي ما كيبغيش دير له فيديوز ولا تصوروه، اول حاجه كتقوم كتهضر معاهم بالاسبانيه، وكتقول لهم شنو كاين، ومن بعد كدير معاه فيديو، دير له مقالب. ولا يعني ماشي يعني كاين كدير مقالب كدير يعني شي مقلب اسبانيول، من بعد ملي كدير له مقلب كتمشي لعندو كتقول له راه انا عندي قناه في اليوتيوب، وكيفاش واش يمكن لي ندوزك في اليوتيوب ولا لا. يعني لا بغا غادي تدوزو، ما بغاش غادي تحيدو. يعني هذا هو القانون ديال اليوتيوب، وهادشي اللي كاين اخوتي. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، وغادي نبداو دابا حنا اخوتي. دابا غادي نبداو بالتحدي. ماريا quieres hablar dile una palabra a la gente de Marruecos, qué tal, cómo estás, cómo eso, palabras, hablar para ahora la gente de Marruecos mirar los vídeos todos, amigos, mirar los vídeos. Puedes hablar ahora. No es palabra difícil. Dile palabras, dile una cosa, qué tal, cómo estás, tú te quiero Marruecos muchos, la gente de Marruecos bien, como eso, palabras. Hola. Hablar después. Hola, ¿qué palabras. tal? ¿Qué fajalo? ¿Cómo estáis, Marruecos? ¿Estáis bien? Todos bien, sí, claro. Pues... Ahora tienes, ahora el verano, mucha gente, en Marruecos. sí, mucha gente. Ahora el verano, la fiesta, siempre, todos bien ahora. A ver cuándo vamos, luego. Sí, claro. قال لك ان شاء الله غادي نمشي كي ساير مرويكوس. Sí. غتكون اخوتي باغيه تمشي للمغرب، وان شاء الله دابا غادي نديها للمغرب ان شاء الله، وغادي نوري تنونكا فويسي مرويكوس. يعني اخوتي هي ما عمرها مشات للمغرب، وكنتمنى اخوتي تمشي للمغرب ويعجبها المغرب، تعجبها البلاد ديالنا ان شاء الله. وهادشي اللي كاين اخوتي. وحنا البلاد ديالنا زينه الحمد لله، فيها مناظر واعره، يعني احسن من هنايا. يعني كاين شي مناظر عندنا حنا في المغرب ما عمرني شفتهم انا هنايا. عندنا الطبيعه مزيانه، حتى هما عندهم، ولكن حنا عندنا شي حاجه، اش غنقول لكم اخوتي، شي حاجه الهبال. يعني التوريزمو يعني كيعجبهم داكشي. Quiero ver Pueblo Azul. ثول كومو تي ماسي بوبلو Sensual. شفشاوان. Sensual. خوتي قدكم يعني خصها ضروري تمشي تشوف شفشاوان، على حساب كتعجبها شفشاوان بزاف. غير في الفيديوز كتشوف ديك الديور مصبوغين بالزرق ثول، ديك شي حاجه منظر واعر تما في شفشاوان. وتحياتي للناس ديال شفشاوان، والصديقه ديالي كتوجهكم تحيه للناس ديال شفشاوان، وكتقول لكم عندكم يعني احسن مدينه بديك الاجواء ديالكم، وبديك الصباغه ديال الديور. صديقه ديالي ما عمرها مشات لشفشاوان ولا ما عمرها مشات المغرب، غير من التليفون كيعجبها داك الشيء وكيعجبها ديك المناظر. وهادشي اللي كاين اخوتي. وتحيه للناس شفشاوان، تحيه للناس المغرب كاملين من طنجة قويره. وهادشي اللي كاين اخوتي. المهم ahora puedes hablar para preparar del palabras de español. Yo amiga español يا صديقه ديالي. و ahora puedes hablar para
palabras español. Sí. Tú primero ahora quieres hablar. Palabras ¿vale? difíciles, porque son Como, seguro difíciles. ¿cuál quieres? Sí, eso cuál quieres, tú cuál quieres. ¿Vale? Esternocleidomastoideo. Estacleidos másteres. No. Estacleidos másteres. No. Estacleidos másteres. No. Esternocleidos. استرنيكليستيوم صعيبه بزاف هذه ما قدرتش نجيبها. المهم انا غادي نهضر. القرقوبي مشى يتقرقب. يا اسطى القرقوبي مشى يتقرقب. القرقوبي مشى يتقرقب. كا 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 كا. القاف مشكله في القاف اخوتي. القاف صعيب ما يقدروش يهضروا به. يعني اسبانيول عندهم عقده في الحرف ديال القا. قا كيقولوا كا. انا غادي نقول له دابا نقول له قول قا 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 كا قا كا شتي كا. يعني صعيب بزاف. يعني هادشي هذا يعني واجب. يعني حتى حنا كاين شي بالابرا اسبانيا ما كنقدروش نهضروا بهم اخوتي. المهم ahora tú puedes hablar. Espera. Electrocardiograma. Electrocardiograma. No, falta poquito. Electrocardiograma. No. Habla. Electrocardiograma. Cardiograma. Ahí. ايه جبتها وي. انا ربحت دابا. انا واحد السؤال جبتها اخوتي. وهادشي اللي كاين. غادي دابا انا غادي نهضر معاه. غادي نقول له شي كلمات. غادي نمشيو نتساراو. Ndishu Saro. غادي نمشيو نتساراو. Ndishu Saro. غادي نمشيو نتساراو. Gadenshu Saro. الغو شي حاجه. يعني شي حاجه قريبه تجيبها. غادي نمشيو نتساراو. Gadenshu Saro. الدراري ندوزوها ولا ما ندوزوهاش؟ جابتها ولا ما جابتهاش؟ يعني شويه فالطا شويه ندوزوها باش ما تعصبش. باش ما نقولش انا ما عمرني ما جبت شي كلمه باسبانيا. المهم اورا توسكانا تي بردا صافي بيان اورا سي. اخوتي دوزتها باش ما تقولش ما جابت حتى شي كلمه. واخا هي شويه يعني ماشي هي هذيك ولكن قالت لك فالطا بوكو. يعني خصها واحد شويه ديال الكلمات. وهادشي اللي كان. اورا تو puedes hablar. Vamos a ver. Arteriosclerosis. Arteriosclerosis. No. Arteriosclerosis. No. Arteriosclerosis. Arteriosclerosis. صعيب بزاف هادشي كلمات كنقولهم يعني مستحيل اخوتي. وهادشي اللي كاين. ستاريولسكريك. نو يستا صعيبه بزاف هادي. المهم انا غادي نمشيو نوجدو العشاء. نوجدو العشاء. غادي نمشيو نوجدو العشاء. Gadenshu Saro. لا no sabes nada. Ahora tú puedes hablar. No sé. A ver. Tú tranquila, puedes pensar que hablar. No rápido. Cartílago. Cartílago. ¿Qué? Cartílago. Cartílago. No sabéis el S. Cartílago. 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 No. Madre mía. جبت الدراري ولا ما جبتهاش؟ جبتها ولا؟ سي بيان. سي. No. No bien. Habla. Cartílago. Cartílago. No. Cartílago. Claro no. ¿Qué? No. Ahí mal. بالي نمشيو نوجد العشاء. قبيل غادي نمشيو نتعشاو ودابا غادي نمشي نوجد العشاء. يعني كاين الفرق. غادي نمشيو نوجد العشاء وغادي نمشي نوجد العشاء. غادي نمشي نوجد العشاء. No. No. دينا para No. ¿Por qué no? هادشي اللي كاين اخوتي. المهم انتم شفتوا كيفاش كنقوموا بالتحدي. المهم باش ما نطولكم شي فيديو كبير بزاف. المهم غنقول لكم غادي تقدر تجيب واحد الكلمه غادي تجيبها. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. ولا أكبر. الله الله اكبر. أكبر. habla. الله أكبر. كي الله اكبر. Dios grande. Dios grandes. الحمد لله. الحمد لله. الحمد Ya lo لله. vi, الحمد Nerea. لله. ¿Qué español? Gracias Dios. Gracias Dios. Bien. ¿Cuándo es para comer? Tú prepara la comida para comer. Bismillah. Bismillah. ¿Cuándo es al final? ¿Ni cancelio? الحمد لله.
الحمد لله اخوتي. ماشي زعما صراحه كنبينكم ولا شي حاجه، ديما كنعاود لها الحوايج ديال الاسلام وهادشي اللي كاين، وكنتمنى الله يهديها. هادشي اللي كاين اخوتي في الماكله في اي حاجه، يعني بسم الله الحمد لله. هذه هي الكلمات، يعني فما مشيتي غادي تمشي trabajando voy a trabajando prepara para trabajando بسم الله سيمبري نومبري دي ديوس سيمبري سيمبري. وهادشي اللي كاين اخوتي، وكنتمنى اخوتي يعجبكم فيديو ان شاء الله اخوتي. وهادشي اللي كاين، ومازال غادي ندير لا فيديوهات ونديروا مقالب والتحديات، غير الوقت ما كاينش وصافي. وكنتمنى اخوتي يعجبكم فيديو اخوتي. وما تنساوش اخوتي ديروا لي ابوني وتبارطاجي كومونتير بزاف اخوتي. غير صرف الكومونتيرات بزاف، وغادي نجاوبكم على السؤالات ديالكم واي حاجه. اي واحد يعني جا لنا لهاد البلاد هاديه، وكنتمنى شي واحد اي واحد يجي لهاد البلاد هادي يتصل بيا نساعدوه في اي حاجه. المهم نوريوه فين يمشي وفين يجي، وحنا كندير لكم فيديوهات باش حتى نتوما يعني ملي تجوا لهنايا تعرفوا كيفاش ديروا تسيروا راسكم، وكيفاش بنادم يعمل باش يجيب راسو هنا في الغربه. يعني اخوتي الغربه صعيبه بزاف ماشي سهله، صعيبه بزاف اخوتي الغربه. وديك الشيء يعني من عند الله، اي واحد وزهرو اي واحد والتيسير ديالو. وهادشي اللي كاين اخوتي. وبنادم ما يقولش غيجي لنا غيبقى مسيب، هنا بنادم راه ما يبقاش مسيب. هنا كاين الحقوق، كاين بزاف ديال الحاجات، كاين بزاف ديال المعاملات. ما تبقاش بالجوع، ديما واكل ديما شارب. كاين الحوايج هنا كيعطيو الماكله فابور، اي حاجه تمشي تجيبها فابور. كاينين هنا في اسبانيا شي حاجه يعني تقول غادي تبقى مسيب ولا شي حاجه صعيب. ومهم اي حاجه هو تكون انت مزيان، وبزاف ديال الحوايج مزيان، وما تمشيش الطريق اللي عوجه. اذا مشيتي الطريق اللي عوجه يعني صعيب بزاف الانسان غادي يتيق فيك ولا شي حاجه. يعني بنادم ما غيتيقش فيك ملي غيشوفك كتعمل شي حاجه ماشي هي هذيك. وهادشي اللي كاين، ديما دير بالك في الله سبحانه وتعالى وتوكل على الله. وهادشي اللي كاين. كما انايا الحمد لله نتوما كتشوفوا خدام على راسي الحمد لله، بلا وراق بلا والو. والخايفي يعني عادي، ماشي شي خوفان، حيت انا مزيان ما فيا شي مشاكل، ما فيا شي بزاف ديال الحوايج. كنخدم بالمعقول وكنمشي بالمعقول، وهادشي اللي كاين. ومهم اخوتي كنتمنى يعجبكم فيديوز ديالي، ومازال ان شاء الله ندير لكم مقالب وفيديوهات زوينين. المهم اخوتي كنتمنى منكم اول حاجه ديروا لي لايك، بارطاجيو، ابوني. كنعاود لكم بزاف ديال المرات. كنشوف اخوتي دابا راه ما جا في شهرين، والقناه مازال ضعيفه شي شويه، مازال ما طلعت. وهادشي اللي كاين. وكنتمنى لكم اخوتي توصلوا لي الابونيس بعدا غير 300 ابوني، وان شاء الله في هذا الشهر هذايا خوتي تعاونوا وسردوا صحابكم وسردوا الاميغوز ديالكم. يعني ماشي شي حاجه، يعني بنادم ما يخسر والو. واي واحد عنده القناه ديالو شي واحد سرد ليا ميساج ندير له ابوني، ما غاديش نخسر شي حاجه. يلا واحد النقشه حمراء غنبريك عليها، ما غاديش نخسر شي حاجه، يعني شي حاجه عاديه. المهم حنا درنا لكم هذه القناه هذه باش نتوما تعرفوا شنو كاين هنا في اسبانيا، تعرفوا ستوريات ديال اسبانيا، بنادم كيفاش كيدير، كيفاش كيعمل، كيفاش كيخدم. يعني ماشي شي حاجه ناقصه. وهادشي اللي كاين اخوتي. ومازال ندير لكم مقالب وفيديوهات اسبانيول. وتحياتي لكم. طولنا عليكم بزاف، ما كنبغيش ندير لكم فيديوهات كبارين باش بنادم ما يملش من الفيديوهات. اما عليا انا ندير لكم فيديو فيه نص ساعه، فيه ساعه د المكانه، نطول لكم بزاف. ولكني نتوما يعني بنادم ما بغيتش نطول عليه باش ما يدخلش الفيديو ويطلع له الدم ويمل. كنبغي ندير لكم فيديو قصير شي شويه باش يعجبكم. وهادشي اللي كاين بشويه بشويه. Ahora tú puedes hablar con la gente Marruecos para canal mío de la... También puedo hablar para españoles. Sí. Ah, ¿Qué? pues hablar. ¿Qué? Que suscriban a este canal. La gente español. Claro, que se suscriban. Hola amigos. قد لي خصك تهضر مع حتى هي عندها صحاب اسبانيول كتصيفط لهم، يعني كيسردوا لها بزاف ديال الاسبانيول، كيسردوا لها ميساجات ليلا كيقولوا لها راه ما كنفهموش شنو كيقول وشنو كيعمل. Yo no quieres hablar, tú quieres hablar para escuchar a la gente español. Claro. Hablar tú. Por favor, chicos, abonaros a este canal y suscribiros. Y por favor, ayudar. Por favor, ayudar, si escribes por el canal mío. Amigos todos español, porque perdóname por hablar árabe, porque tengo amigos a Marruecos muchísimo, porque la canal Y por la tanto gente los en españoles Marruecos. como a Marruecos. Sí, sí, tienes aquí. Que Dios os bendiga a todos. Sí, que Dios bendiga, يعني Dios. قدكم اخوتي كي hablar antes Dios. Que Dios os bendiga. بارك الله فيكم اخوتي، بارك الله فيكم.
وهادشي اللي كاين اخوتي. تحياتي لكم بزاف بزاف وكنبغيكم. اديوس. خليكم فيديو اللي ما جي دير لهم اديوس. Adiós, se inscreve canal mío, por favor. Chao, amigos. Campana, por favor. Campana, por favor. Chao.